دي القصيدة اللي أنا بقدمها بعنوان أنا الشوقي، وحيد وعتيق في فضاء الشعر الملون، في الكامن المؤبد الاحتجاب، في الأين الذي لا جوار له ولا لغة فيه، في نزوات المجاز توثيق الوجود الهلامي، لا سلالم لي سوى الآلام المتكسرة، ولا مقبرة لروحي ولا فهرست. من يجدني يجدني في الزوال، ومن لا يجدني يعرفني دوما في درب حريته. اختفيت من رفوف الإنسية إلى الشظية التي هي لا بيت لأحد ولا ملك لأحد. علي أن أستمتع بالعبث الجواني والخارجي، بالخواء الذاتي والكوني، باللامعان العنيف المسيطر على جوهر كل شيء وجوهري. علي أن لا أفقد القدرة والرغبة في العربدة. علي أن أخرج من حتمية الهوية الجنائزية وحتمية الحقيقة، لكي أصبر على تزوغ الهباء. أنا الشوقي، منحة السماء للأرض ومنحة الأرض للسماء. يا ليل اغمرني، يا مأساة تلعبي بحدسي سرا سرا وجهرا جهرا. المرآة فترت شفافيتها وكدمها ما عكسته. ما تركيبي؟ رموز بلا مفهوم، سجال بين عناصر متنافرة، نفهيات وإثباتات تتناقش، علل وعبثيات، إمكانات واستحالات. الحقيقة تدمر العلل للبقاء، الحقيقة كمين الأعماق، لا عودة منها مهما كانت نية الذهاب. من يدرك معلومها ومجهولها يتجعد حلمه ويعجز، ولا يخالق المعاني كطفل بل كنافل.